السلام عليكم سينيور 2. معاكم مسز أسماء عبد الحميد، وانتوا بتشوفوا قناة بيولوجي وده أسماء. حل معاك موديل إكزام 5 المعاصر 2021. تعالوا نقرأ أول سؤال. Which of the following elements its absence doesn't affect the photosynthesis process؟ غيابه أو هو ما يأثرش على الفوتوسينثيسيس بروسيس. تعالوا نشوف الأيرن. الأيرن مهم جدا لأنه بيكون كو انزيمز as NADP. NADP ده كو انزيم مهم جدا في الفوتوسينثيسيس بروسيس لأنه بيشيل الهيدروجين ويوصله للدارك رياكشن، والهيدروجين ده مهم عشان يستخدم أو بنستخدمه in reduction of carbon dioxide. طيب الفوسفورس مهم جدا لأنه بيكون ال ATP in which energy stored بتتخزن فيه طاقة to be used in dark reaction اللي هنستخدمها بعد كده في الدارك reaction. المغنيسيوم مكون مهم جدا in chlorophyll pigment، صبغة الكلوروفيل that absorbs light energy اللي بتمتص light energy اللي مهمة جدا علشان تعمل splitting للووتر ويخرج الأكسجين as secondary product and so on. لكن الاليمنت اللي مش بنحتاجه in photosynthesis process هو الكالسيوم. The lymphatic system is similar to circulatory system as each one of them has an immunization function. الاتنين عندهم دور مناعي. يعني ايه دور مناعي؟ يعني مثلا لو اتكلمنا عن السيركيلاتوري سيستم بيتكون من ايه؟ هارت، بلاد فيزلز. طب ايه مكونات البلاد؟ البلاد كونتينز بيحتوي على نسبة من الوايت بلاد سيل اللي دورها انها انجولف بتبلع الميكروبس، الباثوجينز، الفيروس. فده immunization function، دور مناعي اللي بتقوم بيه الوايت بلاد سيلز. طيب تعالوا نشوف الليمفاتيك سيستم. الليمفاتيك سيستم بيتكون من ايه؟ بيتكون من ليمفاتيك فيزلز، النتورك اللي انتوا شايفينها بيمشي جواها ليمف، والليمف ده بيعدي على ليمفاتيك نود بتنتشر في الليمفاتيك سيستم. طيب الليمفاتيك نود دي بتعمل ايه؟ الليمفاتيك نود كونتيننج تحتوي على نسبة من الوايت بلاد سيل، نوع معين من الوايت بلاد سيل هيعمل purification، تنقية للليمف من أي باثوجين أو أي أمراض أو فيروس أو بكتيريا. إيه الليمف ده؟ الليمف ده الفلترد بلازما، هي البلازما رشحناها من الدم ودخلت في الليمفاتيك سيستم، فلما دخلت في الليمفاتيك سيستم سميناها ليمف. الليمفاتيك سيستم بيعمل إيه؟ جواه نود containing بتحتوي على نسبة من الوايت بلاد سيل عشان تخلصنا من الميكروبس اللي موجودة في الليمف. يعني بتقوم بتنقية الليمف من الباثوجين والأمراض، وده immunization function، دور مناعي. والليمف ده ايه؟ الليمف ده الفلترد بلازما. The tissue which has the ability to divide mitotically in the plant is التيشو اللي بيعمل او بيقدر ينقسم، يعمل ميتوتيك ديفيجن او ميتوزس، هو الكامبيوم اللي موجود في الستم. ديفايد بينقسم externally للخارج عشان يدينا secondary phloem، internally للداخل عشان يدينا secondary xylem، والثيكنس سمك الستم هنا بيزيد. In the opposite diagram, the two processes 1 and 2, process 1 and the process 2 are catabolism. Both of them catabolism. يعني ايه؟ انت شايف طبعا 38 ATP molecules are produced، فانا هيجي في دماغي على طول hydrolysis او breaking down او glucose oxidation. اللي produces بيكون لنا 38 ATP. وعموما اي process بينتج عنها ATP molecules، معناها احنا بنعمل breaking down للبونز، وبالتالي بيحصل releasing للانرجي اللي المفروض stored كانت متخزنة في الفود molecules دي as glucose. الانرجي دي stored بنخزنها في compounds او molecules called بنسميها ATP. Water is
important in photosynthesis process as it is considered. أهمية الوتر in photosynthesis process زي ما انت شايف بيحصل لها splitting، تنقسم علشان to produce الهيدروجين اللي carried by coenzyme NADP ويتحول ل NADPH2 علشان الهيدروجين أو الهيدروجين molecules يتنقل بعد كده للدارك رياكشن، ونستخدم الهيدروجين ده in reduction of carbon dioxide ويتكون الشوجرز، وبعد كده تتكون الكربوهيدرات and so on. يعني هدف الووتر هنا هو تكوين أو هو producing أو source للهيدروجين اللي هنستخدمه في عملية reduction الكربون دايوكسيد علشان يتكون الكربوهيدرات أو تتكون الشوجر. مش هدفي هو الأكسجين. الأكسجين is produced as a secondary product، ناتج ثانوي. لكن الهدف من الفوتوسينثيسيس بروسيس البلانت بيعمل البروسيس دي علشان يكون الأكل بتاعه أو عشان يكون الكربوهيدرات. لكن الأكسجين produced as a secondary product، ناتج ثانوي. لكن الهدف الأساسي هو تكوين الكربوهيدرات وتكوين الشوجر. طب ازاي بتتكون الشوجر أو الكربوهيدرات أو ازاي يتكون الجلوكوز؟ عموما الكربوهيدرات بتتكون لما الهيدروجين بيعمل reduction. Carbon dioxide is consumed in photosynthesis process. Which of the following illustrates the pathway of carbon dioxide؟ لما الكربون دايوكسيد بيدخل في ورقة النبات بيدخل من خلال ستوماتا أو فتحة الصغور دي. طيب ازاي بقى بيوصل جوه البلانت أو بيوصل جوه السيل بلانت ويدخل جوه للكلوروبلاست علشان يعمل فوتوسينثيسيس بروسيس؟ بيتنقل في الانترسيلولار سبيسز، المسافات البينية، ويبتدي يدخل في كل السيلز، يعدي السيل وول، بعد السيل وول طبعا ديفيوز من خلال البلازما ممبرين، بعدين يدخل جوه السيل في السيتوبلازم لغاية ما يوصل في الكلوروبلاست أو الجرين بلاستيد to be used in photosynthesis process. يعني الباثواي، الطريق، intercellular spaces، cell wall، plasma membrane، cytoplasm، بعدين الجرين بلاستيدز. الشكل اللي قدامنا ده بيوضح بي طبعا دي الالفيولاي الأكياس الهوائية الموجودة في التو لونجز، أما A دي البلاد كابيلاريس. الأكسجين طبعا بيتنقل من الالفيولاي air to blood capillaries، يعني from P to A. The lining of small intestine contains villi. small intestine اتعلمنا ان الانر وول الجدار الداخلي فيه villi يعني ثنايا. And the large intestine contains convolutions. large intestine ده بيحتوي على او الجدار فيه convolutions، تعرجات بالشكل ده. Both of them play an important role in the absorption process. كلاهما لهم دور معين في عملية الابزوربشن. طبعا ال two statements هنا are correct. ازاي؟ ال inner wall أو ال wall of small intestine قلنا اللي بيكون ثنايا اسمها فيلاي، بيتم هنا عملية الفود absorption، وفي فود أكل بياخد الليمفاتيك راوت، أكل تاني بياخد البلاد راوت، وإحنا اتعلمنا الابزوربشن فود. أما في اللارج intestine بيحصل absorption، طبعا بيحصل absorption في اللارج intestine بيكون متخزن undigested food، الأكل اللي ما اتهضمش، بيحصل absorption للووتر من خلال الكونفلوجن اللي موجودة في الوول of large intestine. والundigested food هنا بيتحول لسيمي solid وبيخرج من الريكتم as faces. The blood pressure value is 110/70 وبيسألني عن measurement of 110 is synchronized. دي بتاعت ايه او تخص ايه؟ دي تخص left ventricle contraction. لما left ventricle يعمل contraction to push blood عشان يضخ الدم للأورطة، والأورطة ده يوزع الدم to all body parts. ده synchronized. في نفس اللحظة دي لازم يحصل ايه؟ لازم يتقفل
الفالف او البايكاسبيد فالف لازم يقفل، وفي نفس الوقت لازم يفتح السيميلونر فالف او الاورتيك فالف. يعني في فالف لازم يتقفل هو البايكاسبيد، وفي نفس الوقت فالف تاني يتفتح هو السيميلونر تو بوش بلاد عشان الدم يعدي من خلاله للاورطه. فانا هقول ده يتزامن مع opening of semilunar valve، وده الاورتيك valve طبعا، او ممكن او الاجابه تانية لو موجوده في التشايز هي closing bicuspid valve. The opposite diagram represents the concentration of carbon dioxide and oxygen in different blood parts. بيسألني which of the following represent the blood flow through aorta. انت عارف ان الاورطة بيوصل oxygenated blood to all body parts، يعني لازم يكون contains high percentage of oxygen. فطبعا هنا هاخد choice. Study the following figure then answer. الشكل اللي قدامك ده بيوضح chain من البروتين او البوليبيبتايد، وهنا بنكسر البيبتايد بوند اللي بتوين الامينو اسيد، يعني البرودكت ناتج تكسير الشينز دي عبارة عن امينو اسيدز كتير، واللي بيعمل ده البيبتيديز انزيم اللي بيكسر البيبتايد بوند among او بين الامينو اسيد في البوليبيبتايد شين. والجزء ده من الدايجيشن بيحصل in small intestine by the help of peptidase enzyme. Which of the following can't be transferred through the phloem and xylem? الزيلم بين الwater and the minerals، الفلويم بين السيكروز وبين الامينو اسيدز بس، لكن الستارش ما بيتنقلش او ما بيتحركش through parts of the plant. الستارش عبارة عن جلوكوز كتير او الاكسترا جلوكوز اللي produced من الفوتوسينثيسيس بروسيس، فبيتخزن في ورقة النبات في شكل ستارش. يعني اللي ما بيتنقلش من خلال الفلويم او الزيلم هو pulmonary artery is similar to lymph vein in that البلموناري artery زي ما انت شايف carrying deoxygenated blood، وطبعا الليمبس فين او الفين اللي موجودة في الاطراف carrying deoxygenated blood. البلموناري artery containing valve pulmonary valve، وكمان الليمبس فين containing valve. فانا هقول B and C together. بيسألني هنا after eating a piece of candy مين الفود molecule wouldn't be digested اللي مش هيحصل له digestion. طيب هو يعني ايه digestion؟ مثلا لو عندنا البروتين بنقول عليه polymer. digestion يعني بنكسر البوند بين المونيمرز او المولكيولز دي في الشين في السلسلة أو البوليمر عشان يدينا مونيمرز. يعني digestion بحول البوليمر لمونيمرز، بروتين مثلا لأمينو أسيدز، كربوهيدرات into جلوكوز. طبعا الفود مولكيول اللي مش هيحصل له digestion هو الجلوكوز لأنه أصلا مونيمر، فمش هيحصل له digestion، هيحصل له absorption على طول من السمول intestine. بيسألني هنا عن ايه الفينومينا او الظاهرة اللي من خلالها filaments shaped alga، نوع من الطحالب شكل الفيلامنتس بياخد شكل الخيوط موجود في الووتر بوند. المهم بيسألني عن الظاهرة اللي من خلالها transferring the solutes الأملاح pass بتعدي من خلال through active transport من low concentration to high concentration or by diffusion. فأنا هختار 1 and 4 two processes to diffusion and active transport through which أو by which من خلالهم solutes أو الأملاح pass. لكن الأسموزز والإمبيبيشن دي حاجة خاصة بس بالوتر. Which of the following accompany the formation of glucose 6-phosphate؟ glucose 6-phosphate انت شفت الكومباوند ده in glycolysis process اللي بتحصل في السيتوسول او السيتوبلازم.
ده جلوكوز 6 فوسفات. علشان يتكون احنا محتاجين فوسفات جروب، وانت في السيتوبلازم الفوسفات جروب بتبقى موجودة او افيلبل متوفرة بس في الميتوكوندريا. هنجيب منين فوسفات جروب؟ هنجيب من ATP مولكيول. وبالتالي لما ناخد فوسفات جروب من ATP مولكيول هيتحول من ATP into ADP مولكيول. وانت شايف لما ال ATP converts into ADP بيحصل releasing للانرجي، بتخرج كمية من الانرجي من 7 ل 12 كالوري بير مول. بيسأل هنا what is the result of absence of bits from xylem vessels in the plant leaf. طيب ده الزايلم فيزلز، واحنا عارفين ان في بيتس فتحات صغيرة through which water pass to surrounding cells اللي بتتوزع منها المية للخلايا المحيطة. لو تخيلنا ان الزايلم فيزلز دي في البلانت ليف ومفيش والباتس ار بلوكد اتسدد، او مفيش باتس في الزايلم فيزلز هنا، فمش هيحصل ترانسلوكيتنج توزيع للميه، او الميه مش هتوصل للباليسيد لاير اللي في البلانت ليف اللي in which بيحصل فيها photosynthesis process. يعني مفيش ووتر هتوصل للبلانت ليف علشان يحصل photosynthesis process. فانا هختار stopping the light and dark. في السؤال ده طبعا من غير تفكير 2 هي الفين، لانك شايف هنا valve، اما 3 دي blood capillaries، و1 الارتري، فهاخد choice دي. Which of the following graphs represent the fetus need for glucose and oxygen to produce energy؟ fetus يعني جنين بيحتاج قد ايه جلوكوز، قد ايه oxygen to produce energy عشان يكون energy. تعال نبص على aerobic respiration. 1 molecule of glucose plus 6 oxygen molecules، يعني بيحتاج 6 oxygen molecules plus 1 glucose molecule يحصل له hydrolysis or breaking down or oxidation، ده producing 38 ATP زي ما اتعلمنا. يعني glucose molecule واحد if the soil is soaked with water، معناها ان انت غرقت السويل بالميه، يعني عندك high water concentration، وده معناه low salt concentration، يعني تركيز الاملاح في السويل هيقل لانك زودت الميه او غرقتها بالميه. وطبعا هيبقى difficult، صعب ان الووتر باس تعدي من السويل للبلانت، يعني absorption of salt by the plant decreases، والسبب في ده decreasing of the salt in the soil، تركيز الأملاح في السويل قل لأنك زودت المية. Which of the following graphs represents the reaction that happens to a glucose molecule؟ خلي بالك الجلوكوز containing 6 carbon atoms in a muscle during anaerobic respiration. في المصل يبقى انت هتعمل هيحصل acidic fermentation، لان الاناerobic respiration producing lactic acid، والlactic acid containing 3 carbon atoms. فانا هختار graph A الجلوكوز containing 6 carbon atoms، وفي المصل بيحصل anaerobic respiration producing lactic acid that contains اللي بيحتوي على 3 carbon atoms. يبقى ده الجراف اللي بيمثل او اللي بيوضح الاناerobic respiration اللي بيحصل في المصل اللي فيه الجلوكوز اللي containing 6 carbon atoms produces بيدينا lactic acid that contains اللي بيحتوي على 3 carbon atoms. يبقى ده الجلوكوز، وهنا بيمثل اللاكتيك اسيد اللي containing 3 carbon atoms، عشان كده هاخد جراف A. بيسأل هنا root hairs are characterized by high osmotic pressure في السالتي soil أو في الديزرت soil. ليه في الديزرت soil الروت هيرز of the plant بتتميز بهاي osmotic pressure؟ يعني ايه هاي osmotic pressure؟ يعني تركيز عالي من الأملاح increasing concentration of solutes. يعني ايه تركيز عالي من الأملاح؟ يعني low water concentration، تركيز أقل من المية، وبالتالي المية هتتحرك بالأزماتيك
من السويل للروت هيرز، أو from high water concentration في السويل to low water concentration in root hairs. الشكل اللي قدامنا ده بيمثل blood circulation، وبيقول ان في arrow سهم غلط، المفروض هو نحدده. الرونج arrow هو number 4. بيخرج البلاد فيزل اللي بيخرج من الهارت هو الأورطة، وبيوزع oxygenated blood to all body parts، فالاتجاه هيكون بالشكل ده من الهارت to body parts، فهيكون بالشكل ده. وده الأورطة اللي بياخد oxygenated blood يوزعه to all body parts لكل أجزاء الجسم. بيسأل بيقول الفاسكولار bundle is similar in each of stem and leaf. تعالوا نشوف مثلا في الستم، هنا عملنا TS في الستم وأخدنا جزء، وهنا هنحدد مع بعض الفاسكولار bundle. في من بره فلويم ومن جوه بنشوف الزايلم، وبينهم في ستراكشر مهم اسمه كامبيوم اللي بينقسم لبره عشان يدينا سكندري فلويم، والجوه عشان يدينا سكندري زايلم. لكن لما بنعمل TS قطاع عرضي في البلانت ليف ورقة النبات بتشوف الفاسكولار باندل، دي الفاسكولار باندل، وهنا بتشوف الزايلم وبتشوف هنا الفلويم. لكن الشكل اللي قدامنا ده بيوضح vital process، عملية حيوية مهمة جدا that occur in the cells of all living organisms. وبيسألني how many ATP molecules are produced from complete oxidation of one molecule of glucose في stage number 3. تعالوا نفهم الأول مين 1 2 and 3 processes. process 1 طبعا المفروض هتكون الجلايكوليسيس، اللي طبعا مش بتحتاج أكسجين، والفاينل برودكت بيكون البيروفيك أسيد that contain 3 carbon atom اللي بيحتوي على 3 carbon atoms و needs enzyme. كل الستيجز بتاعت السيلولار respiration بتحتاج enzymes أو respiratory enzymes، وطبعا بتحصل في الانيمال سيل. نمبر 1 هتكون الجلايكوليسيس process. أما process number 2 هتكون الكريبس سايكل، اللي طبعا doesn't need oxygen، ما بتحتاج أكسجين لأن الأكسيديشن بيكون by losing electrons، وبتحصل ممكن تحصل كمان في البلانت سيل وبتحتاج enzymes، وبيحصل production للكربون دايوكسيد زي ما انت شايف، يعني process number 2 Krebs cycle. أما البروسيس نمبر 3 هتكون electron transport. ازاي؟ زي ما انت شايف بتحتاج اكسجين اخر مستقبل للالكترون بعد ما يفقد كل الانرجي، او بعد ما ناخد منه كل الانرجي من الالكترون ترانسبورت تشين، ونخزن الانرجي في ATP molecules زي ما اتعلمنا. الاكسجين او بيستقبل الالكترون وبيتكون ووتر. يبقى عرفنا مين process 1 2 and 3. بعدين بيسألك سؤال مهم، تعالوا نجاوب عليه. بيسأل هنا how many ATP molecules are produced. بتنتج من complete oxidation of one molecule of glucose and process 3. قلنا خلاص process 3 دي الالكترون ترانسبورت، وفي الالكترون ترانسبورت بيكمل الاكسجين 38 ATP molecules، لان كل الناد والفاد بيتحولوا ل ATP molecules زي ما اتعلمنا. يعني هجاوب هنا واقول 38 بيطلب مني هنا اعمل descending order، يعني ترتيب من الاكبر للاصغر حسب البروسيس اللي بتطلع انرجي، يعني مين اكتر بروسيس بتطلع انرجي برودكشن ومين اقل ومين اقل and so on. هقول ان الالكترون ترانسبورت تشين دي اكتر بروسيس بتطلع انرجي، لان كل الناد والفاد H2 اللي produced من الكريبس سايكل والجلايكوليسيس بناخدهم ونحولهم ل ATP molecules، فدي اكتر process بيكون فيها energy production. بعدين الكريبس سايكل بنشوف او reduces 3 NAD H molecules 1 FAD H2 and 1 ATP.
طبعا الفات H2 والناد H دي انرجي. مع الهيدروجين ده احنا اتعلمنا انه carrying بيكون شايل الكترون او هاي انرجي الكترونز اللي بعد كده هنحولها ل ATP في الالكترون ترانسبورت. واخر حاجه الجلايكوليسيس. الجلايكوليسيس بتطلع 2 ATP and 2 NADH بس. ده البرودكشن اوف جلايكوليسيس، وطبعا واضح انه اقل من الكريبس سايكل. الشكل اللي قدامنا بيطلب مني اوضح الباث واي، طريق الابسوربد فود من خلال two vessels 1 and 2. دي الفيلاي، جدار السمول intestine اللي من خلالها بيحصل absorption لفود molecules as الفاتس او glucose and amino acids. الفاتس بتاخد طريق اللاكتيال فيسل، يعني بيحصل لها absorption من نمبر 1 اللي بنقول عليه لاكتيال فيسل اللي بيودينا على الليمفاتيك سيستم، ومن الليمفاتيك سيستم بيروح للهارت ثرو superior vena cava، وصل للهارت من السوبيريور فينا كافا. أما البلاد كابيلاريس نمبر 2 through which من خلالها بيحصل absorption للجلوكوز والأمينو أسيدز water and some minerals. من البلاد كابيلاريس دي بيتنقل الفود مولكيولز اللي قلنا عليها الجلوكوز والأمينو أسيد الهيباتيك بورتال فين، بعدين بتروح للليفر، ومن الليفر الهيباتيك فين، بعدين بتروح للهارت من خلال inferior vena cava. وكده كل الفود مولكيولز دي وصلت للهارت. شوية أخدوا طريق الليمف، وشوية أخد طريق الراوت، الفات أخدت طريق الليمفاتيك راوت، والجلوكوز والأمينو أسيد أخدت البلاد راوت أو طريق البلاد، ووصلوا للهارت علشان الهارت هيعمل ترانسلوكيتنج توزيع للفود مولكيولز دي to all body parts من خلال الأورطة مع الأكسجين.